على بركة الله. عندكم تمرين الأولاني بريمير هو 1000 إكزرسيس. الهدف من التمرين هذا أشنو هو؟ كاين كلشي في الطابلة لكم. عندنا واحد لا سوليسيون اس بي ديال هيدروكسيد دو صوديوم، فيها لي زيون ان بلس وفيها لي زيون او اش موان ولا اش او موان. لو فوليوم ديالها معروف 10 مليلتر. عندنا كونسونطراسيون مولير سي بي ما عرفناهاش. يعني عندي واحد لا سوليسيون هي اللي فيها الهيدروكسيد دو صوديوم، عندها لو فوليوم ديالها 10 مليلتر. هذا الفوليوم هذا 10 مليلتر، ولكن لا كونسونطراسيون ما عرفناش. اشنو هي لا تكنيك اللي ممكن نستعملوها في لابوراتوار الا بغينا نعرفوا لا كونسونطراسيون الكولي؟ سي سكون ابيل لا تكنيك ديال لو دوزاج. اذا لو دوزاج المعايره بالعربيه سي تي تكنيك ماشين تقنيه في الكيمياء تنستعملوها الا بغينا نوصلوا لواحد لا كونسونطراسيون انكوني. دابا كاين فيكم تبارك الله اللي ناضي غادي يقول لي استاذ ما غندير لا دوزاج لا والو. حنا تنعرفوا بان لا كونسونطراسيون هي لا كونتيتي دو ماتيير سور لو فوليوم. ونحسبها لك يا استاذ، لو فوليوم عندك لا كونتيتي دو ماتيير غتبغي دير لها ام صغيره على ام كبيره. ما عطيكش انا لا ماس اللي درنا في لا سوليسيون باش نلقاو بها لا سوليسيون اس بي. ما عنديش لا ماس والو، هذه ما تقدرش تعطيك الجواب. يعني اننا غادي ندير واحد التقنيه بلا ما غادي نعرفوا لا ماس لا والو. ما غنعرف لا ماس لا حتى شي حاجه، وغادي نجبد سكون ابي لا تكنيك ديال ماذا دوزاج. Donc, monsieur, l'exercice volume 100 ml. Merci beaucoup. شكرا. تبارك الله يا رجال. 100 ملل. إلا بغينا نجبدو السي بي تنخلطو هاد لا سوليسيون مع وحدة أخرى. هادي سي اون سوليسيون بازيك. غادي نخلطوها مع اون سوليسيون اسيد باش نديرو رياكسيون اسيد باز. اسيد افيك لا باز. ومن بعد غادي تجينا واحد النوع اخر ديال لا رياكسيون اللي سميتها لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون. يعني ممكن نديرو لوكسيدو ريدكسيون، ممكن نديرو لي اسيد اي لي باز. حنا دابا غادي نتكلموا على الدوزاج اسيد باز. دونك دوزي اون سوليسيون سي ديتيرميني سا كونسونطراسيون. هاد لا سوليسيون اللي تنقلبوا لي على لا كونسونطراسيون ديالها تتسمى اون سوليسيون تيتري هي بغينا نديروا ليها المعايره. وهذه باش تنخلطوا معاها تتسمى اون سوليسيون تيترانت، المعايره بالعربيه تيترانت. فوالا هاد لا سوليسيون اللي كاينه في هاد لا بيوريت هذه عندها اون كونسونطراسيون سي ا 0.1 مول بار كوا بار لتر. كيفاش غادي نتوصلوا الفيلم ديال التمرين داير على السي ا؟ الطريقه باش نديروها هذا سميتو ان دوزاج. هذا التليفون هذا تيرز ما كدير لاباس. يلا شطر. كاين دوزاج، حنا تنديرو دابا دوزاج المعايره حين قاعده اسيد باز، لان غادي نخلط لاسيد مع لا باز، ولكن افيك لا ميزور القياس ديال من لا كونديكتونس. avec la mesure de la conductance. بهنان عاود دخل ماشي مشكل. دخل كلام عافاكم اللي وقع ليه شي مشكل وبغا يخرج يعاود يخرج ويعاود يرجع ماشي مشكل. كاين اللي تيوقعوا له دي بروبليم. ساعد دخل ما خاص تدخل. انا سلوها بك كاين اللي عندهم مشاكل في الانترنت. avec la mesure de quoi? De la conductance. Avec la mesure de la conductance. Très bien. غادي نبداو
نخلطوا لا سوليسيون اسيد مع بازيك وغادي نديروا واحد لاباراي هنايا. هذاك لاباراي غادي يبدا يعبر ليا لا كونديكتونس لا سوليسيون. هذا سميتو ان دوزاج كونديكتيميتريك. اشراق خويا. الدوزاج كونديكتيميتريك هو الدوزاج افيك هو سي اون رياكسيون entre une solution acide et une solution acide avec une solution basique avec la mesure de la conductance. العام الجاي في الثانيه بكالوريا ما غاديش ديروا هذا الشيء، غديروا الدوزاج ولكن ماشي لا ميزور دو لا كونديكتونس، لا ميزور دو بي اش. عقلوا عليها ميزور بي اش عوض ما نعبروا لا كونديكتونس غادي نبداو نعبروا بي اش. غادي نبداو نخلطوا من هنايا، غادي نبدا نخلط واحد لو فوليوم في ا، غادي نبقى نكب واحد الكميه ديال لو فوليوم في ا اللي يلا صباح الخير صباح الصباح. غادي نبداو نخلطوا لا سوليسيون اسيد افيك لا سوليسيون بازيك. غادي نبقى نكب واحد الكميه من هنا في ا ونخلط هاد لا سوليسيون وغادي نعبر لا فالور ديال لا كونديكتونس. العام الجاي لا، غنبقاو نخويو واحد لا فالور في ا وغادي نخلط هنا هادشي كامل وغادي نعبر مع لا فالور دو بي اش العام الجاي. اما دابا سمحوا لي يبدو شي مكالمه مهمه. السلام عليكم. الحاج خويا انا بغيت نشتيها واش زعما تفرج خويا انا بغيت نشتيها دابا. السلام عليكم. شكرا جزيلا. اذا قلنا بان غادي نبداو نخلطوا هاد لا سوليسيون مع هذه عود هنا، غادي نبقى نخلط هاد لا سوليسيون مع الثانيه وغادي نبداو نعبروا لا كونديكتونس ديال لا سوليسيون. تيبان ليا واش الفيلم واضح؟ نعم استاذ. ملي غادي نبداو نعبروا اش غندير؟ غادي نبقاو نسجلوا لي فالور ديال جي اون فونكسيون ديال لو فوليم فيرسي. معنى غادي نبقى نكب واحد شويه في ا ونخلط ونعبر الجي، ونعاود ثاني نخوي شويه في ا ونخلط ونعبر الجي، ونكب ثاني شويه في ا ونخلط ونعبر الجي. غيكونوا عندي بزاف الارقام وغادي نمشي نرسم ماذا لا كورب باش انت اللي تعطيها. تعطيونا في التمارين عطاوها لينا ديكرواسونت بوي كرواسونت. دابا غنمشي الاسئله مباشره. السؤال الاولاني وجدوا راسكم لان غادي تناقشوا معايا. السؤال الاول: représenter le montage de dosage. Quel est le but de cette technique expérimentale? Le montage à le but de la technique est la détermination d'une concentration inconnue. المعايرة هي تقنية تستعمل لحساب تركيز مولي مجهول. السؤال الأول. السؤال الثاني: écrire la réaction qui se produit au cours du dosage. شكون اللي ياخذ الكلمة يعطيني لا رياكسيون اللي غتوقع؟ حنا غادي نخلطوا اون سوليسيون اسيد افيك اون سوليسيون بازيك. يلا شي واحد ياخذ الكلمة. سعد سير. استاذ تقدر تعطيني استاذ دوك زعما دوك الرياكسيون ما تيبانوش لي مزيان. ما تيبانوش. الورقة راه عندك، الورقة عندك. شوف الورقة ولدي ماشي مشكل. طلع الورقة. الورقة راه فيها كلشي. استاذ غادي تفاعل استاذ اش 3 او بلس مع او اش موان. سمح لي عافاك نكتبهم هنايا. كاين لي رياكتيف المتفاعلات. لي رياكتيف المتفاعلات هما الاولين. قلتي لي غيتفاعل ماذا؟ اش 3 او بلس. واخا اسمح لي يعني بالنسبه لك انت غيتفاعل هذا. زيد مع من؟ زيد مع واش موان. انا خويا نكتبو هنا غيتفاعل اش 3 او بلس مع او اش موان. علاش اسعد علاش اسعد ما دخلتيش سي ال موان و ان بلس؟
هذاك انا بلوس سؤال حنا تنعرفوا من قبل انهم غير دي سبيكتاتور في اي رياكسيون شي Très bien. لا رياكسيون شيميك يعني ما Ouais. نقدروش نسخنوهم C'est très bien. هكا Bravo. بالاسيد لا باز دائما N plus C et moins ce sont des spectateurs ما تيدخلوش. برافو. دابا ساعد واحد القضيه اذا ما عرفناش لي برودوي ما نقدرش نكتب ليكواسيون دو لا رياكسيون. اعطيني اخويا البرودوي ديال اش 3 بلس واعطيني البرودوي ديال اش موان. البرودوي ديالو اش 3 بلس انت تعطينا اش بلس اش 2 اش بلس اش 12 اش 2 و اش موان واش موان بلس اش بلس ايكال اش 2 حنا غنديروا واحد القضيه حنا كاع غنكتبوا هذا الشيء غادي نمشي نكتب ليكواسيون نيشان اللي كاينه بان غادي يتفاعل مع هذا اش 3 او بلس صحيح ما عندي ما نقول بيان سور ا كو مع الايونات او اش موان ا كو وغادي تعطيني ليكواسيون ها هي عطيني النتيجه نيشان السي بعلان راه درتها لكم شحال من مره ديريكت 2 اش 2 2 اش 2 جوج اش 2 زين اذا صافي شكرا جزيلا اذا الدراري هاد ليكواسيون هادي سبق لي درتها شحال من مره كاين اللي ربما غادي يقولوا الاستاذ راه ما فهمتلياش انا غادي نقول لك اخويا الطريقه اللي كنا تنديروا عندنا اش 3 زو بلس زائد ماذا او اش 1 قلنا هذا سيتان كوا سيتان اسيد علاش اسيد لان هذا قلت لكم انا في التمرين هذا محلول حمضي دونك هذا سيتان اسيد بلا كان هذا اسيد دونك هذا سيتون كوا سيتون باز اش كنا تنعرفوا في رياكسيون اسيد باز لاسيد يعطي اش بلس لا باز الكابت اش بلس الا قبطنا هذا حيدنا ليه اش بلس غتبقى لنا اش دوزو و اش موان الا زدتي ليه اش بلس غادي يعطيني اش دوزو الا جمعناهم غتعطينا ماذا 2 اش دوزو السؤال الموالي دائما في السؤال الثاني حنا في السؤال الثاني في لا كيسيون 2 في لا كيسيون 2 قال لك اسيدي اشنو هو نوع التفاعل لو تيب دو لا رياكسيون سي اون رياكسيون اسيد باز فيها ترانسفير ديال لي بروتون وراه من بعد غادي تجي رياكسيون ديال اوكسيدو ريدكسيون فيها ترانسفير ديال لي زيليكترون سول تيست Donnez le tableau descriptif de la réaction précédente à l'équivalence, puis établir quoi? La relation d'équivalence VAE représente le volet de la solution d'acide ajouté à l'équivalence. دابا هنا قال لك عطيني الطابلو ديال لافونسمون طابلو دافونسمون بسم الله طابلو دافونسمون طابلو دافونسمون سي الله صح اوكي هنا ليطا انيسيال تي ايكال 0 تقدم تنديرو فيه 0 au cours de la réaction l'avancement c'est x l'état final l'avancement تنديرو ماذا x max الا قريتو التمرين مزيان غتلقى واحد الحاجه قال لك عطيني الطابلو دافونسمون ا ليكيفالونس انا بغيت نعرف بعدا نشوف بعدا شنو ما تكونش في التمرين ما تكونش انا باغي نعرف شنو هي ليكيفالونس شكون اللي يعرف الكلمه يشرح لي اش تعني ليكيفالونس بدا نعمر في الطابلو دافونسمون يلا ما بغيتش انا يساعد هو اللي يهضر يلا شي واحد ياخذ الكلمه سيدي يشرح لي لا ساعد هز يدي لا خليها ساعد القوم الاخرين يهضروا يلا اشراق وايدير والاء ملوك وهابي كلام كامل تبارك الله فيكم الخير والبركه يلا سيدي قولوا لي شنو هي ياسير مشهور تفضل يا ياسير تفضل سير سي غيكون اش 3 او بلس و اش موان بجوجهم رياكتيف لي ميم طون سي تري بيان برافو برافو ليكيفالونس هو ملي غيكون اش 3 زو بلس مع اش او موان ولا اش موان دو رياكتيف ليميتون هذا هو التعريف ديال التكافؤ التكافؤ تيكونوا بجوج متفاعلين حديين
شفتوا الفيديو غادي نعاود نوضحها اكثر نوضح اكثر. دابا في الاول كيكونوا عندنا ايونات نا بلس واش مون. افترضوا معايا مثلا بان الايونات واش مون العدد ديالهم خمسه اللي كانوا في الاول، يعني هادو في ليطا انيسيال لو النومبر ديالهم هما 5. حنا اش نديرو؟ تنبداو نخويو اش 3 او بلس سي ان موان. الا بغيت نتكلم على ليكيفالونس، في ليكيفالونس خص العدد ديال او اش موان اللي كانوا هنا هو نفس العدد ديال اش 3 او بلس اللي غتزيد. يعني باش توصل للتكافؤ ليكيفالونس بلغه اخرى الله يرضي عليكم، ليكيفالونس هي خاص لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش 3 بلس انيسيال هي عفوا ماشي اش 3 بلس نقول لا كونتيتي دو ماتيير اش او موان ولا اش موان انيسيال، يعني لا كونتيتي دو ماتيير اللي كانت عندك هنا في الاول كاع خصها تكون متساويه مع لا كونتيتي دو ماتيير اش 3 او بلس فيغ سي. الى تحقق هذه تنقولوا اليكيفالونس، وهذا راه يعني ايضا بان بجوجهم لي رياكتيف كوا ليميتون. يعني الا كانوا عندك هنا 5 دواش موان خاصك انت تخلط ليا معاهم 5 الايونات، خاصك تحل بالروبيني، تحل الروبيني وغادي تخوي واحد لا كونتيتي معينه اللي غادي تعطيك هاد العدد ديال اش 3 زو بلس فيرسي قد لي زيون اش موان اللي كانوا في الاول. كانوا 5 غتزيد 5 وتسد داك الروبيني وتقول بان حنا ليكيفالونس. الا كنا في ليكيفالونس هذاك لوغورين فيرس اش غنسميه في ا او. كاين فرق بين في ا و في ا او. في ا داكشي اللي باغي تكب ماشي مشكل، اما في ا او هي لا كونتيتي اللي غتزيد فقط عند التكافؤ. انا غادي نقول لكم واحد المثال عندي هنا. انتم شفتوا هذا الكاس هذا الكاس فيه مثلا 5 الايونات اشومون. هذيك لابيوريت هي بالقرعه هذه شتي باش عامره هي عامره. انا غنكب هنا شوف ما غنكبش انا كلشي، غنكب واحد الكميه. شوف مزيان شوف شتي داك الشويه اللي كبيت من هنا ماشي كلشي، داك الشويه اللي كبيت هذاك هو فيها هي واحد لا كونتيتي دو فوليوم اللي غادي نكب نسيحها من لابيوريت. هذيك لا بتيت كونتيتي اللي خويت انا هي اللي فيها واحد لو نومبر تاع لي زيون اش 3 او بلس قد لي زيون اش او موان. هذاك هو اللي سميتو التكافؤ. دابا قال لك في التمرين ديال الجدول الوصفي عند التكافؤ ما تنديروش اكس ماكس، تنديرو اكس على ليكيفالونس. عقلوا عليها مزيان. ولا كاين اللي تيدير ليها اكس ماكس ماشي مشكله، ولكن على ليكيفالونس الرمز ما كاين حتى مشكل. سمحوا لي في الاول كنت غنطرح واحد السؤال ونسيت. شكون اللي وصلوا للدرس هذا؟ شكون اللي وصلوا ليه يكتبوا لي انا باش نلقى معاهم نشد الهضره شويه، حتى الا بغيت نزير شي واحد نعرف نزير. شكون اللي وصلوا للدوزاج؟ يبدو حتى واحد، يبدو حتى شي واحد. طيب مزيان ماشي مشكل. المهم غنمشي للطابلو دابا. اش غادي نكتب هنا؟ خصني نكتب لا كونتيتي دو ماتيير initial H3 او بلس، ولكن في ليطا انيسيال. فين هي H3 او بلس في ليطا انيسيال؟ كاينه في لا ديوريت. اشنو هي التي ايكال زيرو؟ مازال ما حليتيش الروبين، مازال ما خلطتيش. غادي ندير كميه الماده هي السي في سي مضروبه في في. شكون السي؟ راه هي الفوق هي السي. شكون لو فوليوم اللي غنكب انا؟ هاد لو فوليوم اللي كاين سميه في ا ولا سميه انت في ولا سميه اللي بغيتي. ان سيغتان فوليوم في اش او موان كاينه هنا. غادي ندير ثاني لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديال واش موان. شوف لي في ليطا انيسيال كاين لو فوليوم سي بي كاين لو فوليوم في بي. راكم عارفين العلاقه هي سي بي فوا في بي. بالنسبه للو هاد العام نتوما تديروا زيرو،
انا غادي نخدم دابا في البكالوريا تابعك العام الجاي لو تنديرو اون اكسل مستعمل بوفره وما يليق حتى حاجه اون اكسل مستعمل بوفره. غنمشي نكمل اثناء التفاعل غندير سي ا في ا موان كوفيسيون ا اكس سي بي فوا في بي موان كوفيسيون ا اكس بوفره. à l'équivalence غندير سي ا في ا موان اكس سي بي في بي موان اكس. هنا الله يرضي عليكم اللي خصكم تردوا ليه البال كاين ان ميساج بارول سعيد تفضل. سيد سيد واحد اللعيبه ما عجبتنيش هذيك سي بي فور في بي. سيد راه خاص تكون في بي او حقاش في بي راه واقع فهمتي. في بي سيد راه ماشي اللي تخدموا بها حقاش في بي غادي ناخذوا فهمتي بحال الفوليوم اللي كاين في كاع البيوغات. انت شوف كاين شنو سيد راه هي كاين بعدا فرق بين واش تدوي على في بي او هنا ولا هنا ولا هنا اش من كاز. سيد في الكازا سيد اللي تحت او اش مور. لا واش تهضر على ليطا انيسيال ليطا انيسيال. مزيان. اشنو هو ليطا انيسيال؟ شرح لي شنو هو ليطا انيسيال. ها صافي فهمتي دابا. توريت هادو ليطا انيسيال مازال ما كبيتي حتى حاجه. عرفت. مزيان برافو. شكرا. شوف على واجب. الحاجه اللي عافاكم شوف اي ملاحظه خصكم تطرحوها. اي ملاحظه خذوا بارول اهضروا ماشي مشكل. لاكاس الثالثه فيها خطا. لاكاس الثالثه فيها خطا. خطا حي. علاش؟ ما خصنيش ندير اكس خصني ندير اكس على ليكيفالونس. اكس على ليكيفالونس هنا ثاني اكس على ليكيفالونس لان على قبل اش كنا تنديرو يمكن شي بارول ثاني بروف. الا تفضلي. سد في لاكاسيت سي بي في بي او. شكرا جزيلا ميرسي. انا بعدا زديت معكم اكس هو الاولاني. حنا اش كنا تنديرو قبل كنا تنديرو اكس ماكس في ليكيفالونس ما تنديروش اكس ماكس تنديرو اكس ماكس او ولا اكس على ليكيفالونس صافي. دابا فين كاين المشكل كنسمع الاراء تنسمع بهنا قبيله قال في بي او تنسمع الاء ملو قال في بي او. انا تنطرح سؤال واش غنقول في بي او ولا غنقول في ا او؟ في الراي ديالكم شكون الصحيح؟ كتبوا لي في الشات واش الا قلت لي في بي او غادي نمشي لهاد بي هادي غندير او والا قلت لي في ا او غنمشي لا غندير او. كتبوا لي اللي بغيتو يسير في ا او ساد في بي او سير في ا او سير. الدراري الاخرين بالكم ناسين ولا شي؟ يلا في بي في مزيان. الفيديو اللي درت لكم في الكور فيه في بي ولكن واحد القاعده تقول سي با توجور ديمونش. عرفتوا سي با توجور ديمونش؟ سي با توجور في بي. لمن على حساب اشرف البسيطيات غير اشرف تكتب او لهذاك لي ستيبلابورات. شوفوا معايا بالنسبه لي انا في بي سي كونستانت. في بي ما تتغيرش. في شوف في بي هو هذاك اللي غادي دير بالصحاحه ولا نديرو ليه او. شكون اللي ضفنا بالصحاحه؟ ضفنا لا سوليسيون على السيد. بما انك اللي تنضيفوا لا سوليسيون على السيد راه خصك دير الاو لا. وراه قلتها في التمرين الا قريتوا لي دوني ديال الورقه راني قلت لكم ا ليكيفالونس الى فالي فيرسي ان فولي في ا او سي با في بي. خاص نمشيو نديرو في ا او. انا خذي الميكرو وي بروف. فهمتي؟ وي يدير خذ الميكرو عبد الواحد اللي طالع. عبد الواحد خاطئ ماشي في بي. وهذه فرصه
هذه فرصه باش نقول لكم واحد الحاجه. امتى تنديروا في ا او امتى تنديروا في بي او؟ كاين دوك شوف. اذا كانت لا سوليسيون اللي هنا سي تون سوليسيون اسيد وانت تزيد ان سوليسيون بازيك، الكونترير ديال هنا راه تنزيدوا ان سوليسيون اسيد سور بازيك. هذيك اللي تزيد هي تنديروا لي او، تنديروا في بي ولكن تندير او. اما هنا تنزيدوا ان سوليسيون اسيد خصنا نديروا في راكم فهمتوا. اس تي 30 صافي عيد عليا مزيان هذا صافي راه مفهوم. اذا حنا دابا درنا الطابلو دافونسمون، ما كاين حتى جديد فيه والو. السؤال الموالي على تقوا باش ما نشدكمش بزاف. السؤال الموالي قال لك اسيدي دوني لو طابلو صافي حيدها. Quatrième question. L'étude de la courbe G en fonction de V. دابا غيدوك لا كورب تبعو مزيان، دابا مزيان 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 مزيان. غيديك لا كورب قال لك اسيدي ملي كنا تنخويو تنديرو هكا. شوف هذه هي لا سوليسيون تيتر. تنزيد واحد شويه ونعبر الجي ونزيد ونعبر الجي ونزيد ونعبر الجي، في الاخر ترصيد واحد لا كورب. قال لك دابا غادي نناقش معاك هاد لا كورب هادي. السؤال الاول اش قالوا لي؟ Justifier la diminution de G avant l'équivalence et son augmentation après l'équivalence peut-on généraliser ce résultat. قال لك اسيدي هنا باش نقول لكم من الاخر، قال لكم شتي هذا البوان هذا البوان سي هو ليكيفالونس، هو هذا البوان هو ليكيفالونس. هنا افون ليكيفالونس، هنا ابري ليكيفالونس. انا بغي نقول لك قبل ليكيفالونس الجي ديني ما حدك تتكب انت، ولكن قبل ليكيفالونس الجي ديني، وفي ليكيفالونس الجي تتوصل ادنى قيمه اللي هي لا فالور مينيمال، والى في ليكيفالونس الجي اوغمونت. شكون اللي ياخذ الميكروفون يشرح لي علاش لا كونديكتونس جي تتنقص افون ليكيفالونس؟ يلا تفضل. لا كونسونطراسيون. سير عبد الواحد. ملي لا كونسونطراسيون كتنقص الجي كتنقص. هذا رأي، شكرا. إشراق علواني. دابا قبل ليكيفالونس غادي تفاعل ليزيون H3O+ مع ليزيون OH-. صحيح. وغادي يبقاو دوك ليزيون ديال H3O+ غاديين وكينقصوا، ولكن غيعوضوهم ليزيون ديال Na+، وبالتالي غادي تنقص لا كونديكتونس. ولكن ورا ليكيفالونس غادي يعوضوا دوك ليزيون ديال H3O+ اللي سالاو، ويعوضوهم ليزيون ديال Na+ وديال OH-، وبالتالي لا كونديكتونس غادي تعاود تطلع. شكرا جزيلا. آلاء ملوك. Prof, on a cette lambda ديال H3O plus 34.98 millisiemens mètre au carré mol moins 1 lambda ديال NaO plus. لا ديال CL ديال CL 7.63 millisiemens mètre carré mol moins 1. انت قلتي لينا في الفيديو الا كانت لامبدا ديال بحال الا ديال سي ال موان قل من لامبدا ديال H3O+، هذا راه جي كتنقص. ميرسي بوكو. شي مداخلة أخرى؟ سعد. زاد في البداية ديال لا رياكسيون تكون عندنا H3O+ عندها واحد الكونديكتونس تكون كبيرة، هاد لامبدا ديالها تكون كبير. زادو دابا فيما الرياكسيون تتزاد H3O+ تنقص، يعني حتى الكونديكتونس ديال هذيك السوليوشن هي تنقص. في الوقيته فاش غادي توصل لديك الفالور ماكسيمال، يعني ما غادي يبقاو زعما ديك H3O+ اللي تتوصل ما غادي تبقاش تما. غادي يبداو يظهروا هذوك ان لنا بلوس و سي ان موان باش يطلعوا ثاني لا كونديكتونس ديال هذيك السوليوشن. ميرسي. شي مداخلة أخرى؟ اش رابيس تمشي حيتاش تفاعلات مع الشموع آلاف وي غير شتي الفيديو دو كور، الفيديو ديال الكور درت فيها كلشي.
كلشي قلتو الفيديو ça n'empêche pas la ça n'empêche pas la هاد لا سوليسيون هادي شكون اللي قبل ما نديرو الدوزاج شكون اللي كان فيها كاينين انا بلس و اش موان ها هما كاين انا بلس وكاين سيدي اش موان كاين واحد العدد الايونات انا بلس وكاين واحد العدد الايونات ماذا واش موان نديرو ارقام مثلا عندي هنايا غنقول هنا كاين 4 انا بلس كاين 4 اش موان كيكونوا متساويين علاش لان سي سوليسيون ناتر هادشي مازال ما بديناش الدوزاج فعلا هاد لي زيون هادو لامدات سمحوا لي غنكتب لي فالور دو لامدات لان غنحتاجهم بالنسبه لإلا بلس لامدا ديالها كاينه في التمرين هي 5.01 نقولوا 5 فاصلة 01 لامدا ديالها شمون 1986 لامدا تندوي على لامدات 1986 تندوي على لامداتا غادي نحتاج اش 3 او بلس وغادي نحتاج انا بلس اش 3 او بلس لامدا ديالو هي 34 98 نقول 35 ملي سيمنز الى اخره انا بلس 5 انا بلس كتبتها دونك سي ال موان سي ال موان هي 7.63 غادي دابا هادو عندهم لامدا اش غيوقع غادي نخوي واحد الكميه ديال لا سوليسيون ولكن افون ليكيفالونس اشنو هو افون ليكيفالونس انا ملي غادي نكب هنايا اش غيوقع خاصني نزيد واحد العدد الايونات ديال انا بلس ونزيد معاهم واحد العدد انا بلس اش موان اخرى شنو سي ال موان اش 3 بلس سمحوا لي غادي نزيد واحد العدد اش 3 او بلس مع السي ال موان من هذا راه ملي تنحلوا الروبيني اتونسيون الا حليتي الروبيني راه ما تزيدش غير اش 3 بلس راه تيهبطوا بجوج راه تيهبط هذا مع هذا مال هنا ديال اليوم الديوانه غادي تقول اش 3 بلس دوز سي ال موان رجع ما يمكنش راه انت تتحل الروبيني راه تيهبطوا بجوج انا خصني نهبط واحد العدد ديال اش 3 او بلس اللي غيكون قل من اش او موان قل علاش الاستاذ درتي اش 3 او بلس قل من اش او موان افون ليكيفالونس لان في ليكيفالونس خاصهم يكونوا متساويين افون ليكيفالونس على العدد ديال اش 3 او بلس فيرسي خاص يكون قل من اش او موان اللي كاين اش غادي يوقع دابا هنا غيتفاعل هذا مع هذا غيمشيو غيتفاعل هذا مع هذا غيمشيو غيتفاعل هذا مع هذا غادي يمشي يعني اش تيوقع ل 10 بلس تيبداو ينقصوا اش تيوقع ل 10 موان تيبداو ينقصوا شكون اللي تينقص هذا اش 3 بلس اش موان تيبداو ينقصوا ليا مزيان اش غادي يوقع لا كونديكتونس هادو غينقصوا علاش لان كل ما هادشي اللي بغيتو تفهموه كل ما لو نومبر دي زيون تينقص من لا سوليسيون كل ما لا كونديكتونس غتنقص اللي معروفه لان لا كونديكتونس elle dépend ديال من لي زيون لو نومبر دي زيون تيهبط طبيعي بانه العدد غادي ينقص اذا لا كونديكتونس غادي تنقص لا تنقص ليا ديال هذا تنقص ديال هذا تنقص ديال هذا ولكن دابا القضيه فين كاينه هذاك السي ال موان اللي غادي يجي في لا كونديكتونس ديالو دابا اش 3 بلس راه قال ساعه قبيله اش 3 بلس لا كونسونطراسيون ديالو كبيره 35 هذا راه 35 هذا غيمشي مول 35 غيمشي وغيدي معاه مول 19 شوف شكون اللي غادي يعوضوهم تزادوا انا بلس ولكن لامدا انا بلس صغيره يعني واخا دابا هذاك عنده 35 ولكن مع انا بلس اللي دخلات والسي ال اللي دخلوا عندهم لامدا ديالهم صغيره اذا لا كونديكتونس غتنقص امتى غتزاد كون كانوا انا بلس والسي ال موان عندهم لا كونديكتونس كبار من 3 بلس و 10 موان تما الجي غتبقى تزاد اذا ما حدك تزيد لا سوليسيون هادو تيبداو ينقصوا ملي تيبداو ينقصوا اش تيوقع لا كونديكتونس غتهبط ملي غنوصلوا ليكيفالونس وصلتي ليكيفالونس اش هو ليكيفالونس غيوليو عندك 4 لهذا غيتفاعلوا مع 4 لهذا هادو ما غيبقاوش دابا وصلنا ليكيفالونس هي هادي مينيمال شوف اش غيوقع دابا ابغي ليكيفالونس
راك باقي تزيد فاش 3 بلس ولا تزيد في سي ال موان ابري اللي كي باقي تكب وما حدك انت تزيد في لا سوليسيون. هاد 3 بلس ما تيتفاعلوش. علاش ما غيتفاعلوش؟ ما بقاوش موان، ما غيتفاعلوش. سي ال موان غيتزادوا، اذا تيوليو تيظهروا ايونات جديده في لا سوليسيون، سكيفي بما ان غادي يولي العدد الايونات يتزاد. اذا تزادوا عدد الايونات معنا لا كونديكتونس تكبر. هي هذه، وانا عطيتكم في التمرين في لا فيديو ديال الكور واستدرا 350 انا عندي 35 ماشي 35. المهم شوف، المهم 35 350 ماشي مشكل، المهم كبيره. هذا هو ليسونسيال. اذا هذا السؤال صافي داز، ما عندنا نزيدو فيه. قال لك بوتون جينيراليزي. تقول لي لا اون بو با جينيراليزي. علاش؟ راه ممكن شي تمرين تلقاو لا كونديكتونس جي تزاد وشويه تنقص على حسب الايونات اللي غادي يعوضوا. صوروا معايا، اجي صور معايا بان داك الايون سي ال موان هذا اللي غادي تزيد بلا ديوريت. كون كانت لا كونديكتونس ديالو مثلا 500 عرفتي راه فايت هادشي كامل، فايت كلشي. اش غيوقع؟ اش 3 بلس غينقص، اش موان غينقص، يتفاعلوا. معنى هاد 35 غتمشي، 19 غتمشي، ولكن شكون اللي عوضها 500. اذا هادو واخا مشاو هبط واحد الايون سي ال موان اللي عنده واحد لا كونديكتونس وكبار من 10 بلس 10. واش غيوقع؟ غيطلع لا كونديكتونس. اذا غادي تزاد وتنقص. في التمارين شكرا سعيد. في التمارين هما اللي ترسموا لكم لاكور، ماشي انت اللي غتجي ترسمها. صافي كونوا هايلين. السؤال المهم ديتيرميني جرافيكوم لا فالور دو في ار. فين هي في ار؟ دائما لو فوليوم ليكيفالونس هو واحد. ديما تشوف لا كورب هابطه افون ليكيفالونس غير توصل هنا ليكيفالونس نديرو بروجيكسيون. وهاد لا فالور هي اش؟ هي لو فوليوم في ار. وهاد لا كونديكتونس هي لا كونديكتونس ا ليكيفالونس. الا كانت المنحنى غادي نشدو النقطه الفوقانيه هي ليكيفالونس، وهذا هو لو فوليوم فيرسي ا ليكيفالونس. وهاد لا فالور ممكن نجبدها من لا كورب. سعد تفضل. شتات بغا يهضر؟ سعد تفضل. دابا الا كانت عندنا ديك ان انيسيال ديال اش 3 او بلس تساوي ديك ان فيرس سي، ماشي ان سد او ان توتال سد. دابا كيفاش غادي ترسم هذيك الكور؟ عاود السؤال عاود. دابا قلنا الا زدنا ديك الفوليوم اللي كان في هذيك البيغات زدنا سد كامل، وكان سد بجوج غياكتيف. خوينا كامل. ولكن بجوج سد و اش 3 او بلس و اش موان بجوج سد غياكتيف ليميتون. الكور كيفاش غيكون؟ واش تتكلم على لا كورب ديال ليكيفالونس ولا او كور ديال الدوزاج؟ بحال سد بعد بعد التكافؤ. تتكلم على بعد التكافؤ في هذا الشكل في هذه التجربه هذه. هذه التجربه راه عطاوناهم المنحنى ديالها. لا غير قلت لك غير في شهر. عاود هذا الافتراض، عاود كيفاش افتراضات؟ قلت لك الساد الا كبينا داك الفوليوم كامل ديال البيوغات الساد في داك الاناء، وسادو كانوا هذاك واش موان واش 3 او بلس بجوج غياكتيف ليميت. دابا قلت لي كبينا كلشي. وحصل التكافؤ الساد ملي كبينا كلشي. دابا فهمتك. يعني دابا انت تقول بان كانت عندنا سوليسيون الاولانيه خوينا كلشي. فاش خوينا كلشي وقع التكافؤ. عاد وقع التكافؤ. فهمت. يعني بالنسبه لك انت ما كاينش بعد التكافؤ دابا. لا ما كاينش. غير لا كورب غتجي هكا صافي، ما كاينش بعد التكافؤ. ما تكونش السد كونستونت، تكون السد حد في او. صحيح جوست في بي او. صحيح. عرفتي واحد القضيه؟ شوف انا فهمت واش غايقول. كاين اللي غادي يجي دابا يدير هكا
غنجيبها هنا ويديرها كمثلا كونستانت. هذه فيها واحد الخطر خطير. إلا مشينا نديرو هكا يعني اش؟ راه باقي تنزيدو في اش تي، باقي لي فوليوم فيرسي، وحنا راه خوينا راه اليوم ما بقى حتى حاجه فيرسي. اسد صافي فهمت. شكرا. العفو مرحبا. الدراري طرحوا صاحبي اسئله. شتي ساعه مره ياخذ جيب سؤال صاحبي واعر خطير. خالي السؤال الموالي قال لك اسيدي ديتيرمين غرافيكومون كالكولي السي بي. دابا خصنا نكالكولي السي بي، ولكن السي بي قال لكم بعدا جبدوا لي في ا او. انا شفت لا فالور ديال في ا او في لا كور شحال سي 10 11 12 13 14 لا 1 2 3 يمكن شي 12 شي حاجه، شي 12 شي 5 ولا بحال هكا مليمتر. دابا قال لك اخويا جبد لي لا فالور دو بوان دو سي. راه جبت لكم نقول لك الفيلم على التمرين كله داير على مدى على لا فالور دو سي. شي واحد يقول الكلمه انا بغيت شي حد اخر جلسات آلاء من لو تفضل. بروف 3 مرات تفضل آلاء. سد كاستيون. مرحبا. سد إلا كانوا اللامبدات متساويين كيفاش غادي تكون لاكو؟ غادي إذا كانوا بنتي لامدات متساويين في هذه الحالة اللامدات ديال كلشي متساوي. بحال اللامدا ديال H3 او بلس كتساوي اللامدا ديال سي المهم. يعني في هذه الحالة اش غيوقع؟ هذيك لا كونديكتونس اللي غادي تمشي مع من H3 او بلس غادي تعوضها ليا سي المهم وغادي تعوضها بلا ميم فالور في هذه الحالة. ولكن خصك تشوفي تا إلا بلس. إلا كانوا متساويين في هذه الحالة هذه بحال شي طوبيس فيه 10 الناس تيهبطوا 5 ويطلعوا 5 ويهبطوا 5 ويطلعوا 5 ويهبطوا 5 ويطلعوا 5. العدد غيبقى ديما كونستون. وهذا الشيء ما كاينش في الشيء، ما كاينش. غنقول لك علاش. لأن بنتي لي لامدا باش نعرفوا واحد الحاجة راه كل إيون عنده لامدا ديالو. ما يمكنش تلقايا بنتي جوج إيونات مخالفين وعندهم لا ميم فالور دو لامدا، والله ما كاين. لامدا سي اون غروندور كي كاركتيريز ان نيون. ما يمكنش تلقاي لي دابا ايون عنده لامدا مثلا ايون الومنيوم عنده لامدا 3 وتلقاها عند واحد اخر. ما كاينش هادشي، حيدي من الدماغ ديالك. فهمتيني؟ وي. تحياتي. شكون اللي تفضل يقول لي كي غادير تحسبوا لي دابا السي بي؟ السؤال جا من ورا في ا او قال لي حسب لي السي بي. سعد اشراك على الوالد. تفضل اشراك. أستاذ من الطابلو دافونسمون عندنا H3 او بلس و OH موان بجوج دي رياكتيف ليميتون. يعني نقدروا نخرجوا باللي سي بي في في بي ايكال سي ا في في ا او. دابا تكملي تغادي. ومادام هما بجوج ايغو يعني غتكون يعني غادي نخرجوا منها لا فالور ديال في ا او ومن تما غادي نقدروا نخرجوا لا فالور ديال سي بي. واش غادي نخرجوا ولا غادي نقدروا؟ لا غادي نخرجوا لا فالور ديال في ا او. قلتي لي غادي نقدروا، عرفتي شنو نقدروا؟ معناه نقدروا. لا صافي غنخرجوا. دونك تبارك الله عليك بنيتي. الدراري سمعوا كامل الله يخليكم. ملي تنقولوا H3 او بلس رياكتيف ليميتون صافي ديال كوا هذه غتساوي زيرو. غنديروا سي ا فوا في ا او موان اكس ا ليكيفالونس ايكال زيرو. ملي تنقولوا او اش موان سي ان رياكتيف ليميتون غتولي سي بي فوا في بي موان اكس ا ليكيفالونس ايكال زيرو. غادي نمشي لا رولاسيون الاولى نجبد منها اكس ا ليكيفالونس غتعطيني سي ا في ا او. الثانيه غادي نجبد منها اكس ا ليكيفالونس تعطينا كوا سي بي في بي او. غادي نقاد هذه مع هذه غتولي عندي سي ا فوا في ا او ايتيغال سي بي فوا في بي. وهذه العلاقه العام الجاي ان شاء الله ما كاين غير هي في لي زاسي ديال لي باز. العام الجاي سميتها لا رولاسيون ديكيفالونس. لا رولاسيون ديكيفالونس. لا فالور دو سي ا عندي
لا فالور ديال في او عندي في لا كورب، لا فالور ديال سي بي عندي، وغادي نحسب ماذا لا فالور دو في بي. واحد المره اش قال لي، سمعوا اش قال لي واحد المره، قال لي استاذ عندي مشكل في الفي ا. قلت له كيفاش؟ قال لي وإلا كانت لا كورب استاذ بحال هكا صافي، راه ما يمكنش يعطيك كورب بحال هكا، راه ما يمكنش شتي لا كورب فيها ديما نازله طالعه ولا طالعه نازله، لان ما يمكنش تعرف لو بوان ديكيفالونس هكا. عرفتي شنو هي هذه؟ شنو هي هذه؟ اما خويتي كلشي بالبيغات ومازال ما وصلتيش ليكيفالونس كيما قال سي قبيله، ممكن تكون هذه، ولكن ما غتعطيك حتى حاجه هذه. ما يمكنش اما تلقى لا كورب هكا ولا تلقى لا كورب هكا. كونوا هانيين، راه ما عمر غادي يعطيك شي كورب ناقصه. راه اما شوفوا التمارين، اما دابا نعطيكم تمارين قبيل، اما نازله طالعه ولا طالعه نازله، باش تمشي انت للبيك. البيك هي ديك لا فالور مينيمال ولا لا فالور ماكسيمال وتجبد في ا او. تري وهنا غادي تساعد. تفضل شي سؤال يمكن. سد ديك وي. دابا سد في ا او حنا تنخرجوها سد دابا من الكود، ولكن صحيح. السد واش ما كاين، واش ما كاينش السد زعما شي طريقه زعما نخرجو زعما من كونديكتيفيتي ولا شي حاجه بحال هكا زعما بلا ما نبقاو نحسبو على الكود. تري بيان. كاينه، احنا غنوصلوا لها دابا في شي اسئله جايين. كاين يمكن نعطيك انا واحد النقطه من عندي وتجبد لي الفي ا. انا غنجيب دابا بغيت نقول لكم واحد الحاجه، واحد السر ديال البكالوريا. السر في البكالوريا ان تنطونسيو لكم لاكور ديال دوزاج، حتى هي تنديرو في بي ا هنا، ولكن هنا تنديرو بي اش. دابا غادي نقريكم شويه ديال البكالوريا. اسمحوا لي انا في الكاميرا نصورها شويه باش تبان لكم السبوره. فوالا مشى داكشي اللي عليه. العام الجاي باذن الله الثلاثه كاميرا. تيبان والو دابا. شوفوا ردوا البال اللي تبان لاكور بي اش اون فونكسيون دو فيا. صافي مزيان. اوكي. العام الجاي غادي نبدا نهضروا لكم على لاكور بي اش اون فونكسيون دو فيا. دابا انا غادي نقريكم شويه د البكالوريا. هذه هي اللي كاينه في الباك. على الجد تمشيو من دابا راضيين. لاكور تكون هكا، عندك الرسمه شويه تشد الرعده عند التجهيز ديما تكون بحال هكا، بحال شي حنش بوسكا هز الراس، ولا تكون هكا العكس، تجي هابطه هكا شويه تمشي هكا، يعني العكس ديال هادي. ساختبر ذكاءكم واحد شي ما قارينوش. شكون اللي غامر معانا؟ يغامر يشرح لي كي غادا تلقاو هنا لو بوان ديكيفالونس او. ماشي بحال الجي صافي فهمتوها. العام الجاي في الثانيه باك ما كاينش هاد لاكوربات، والله ما كاينه راه هادي الجاي. شكون اللي عزيز عليه المغامره في هاد المغامره يتفضل قولوا لي بغيت. يلا قولوا لي بغيت. دابا واحد لاكوربي شتي هضره في البحر. والو نوريكم التجربه. شكون اللي بغى يدير معاه بارطاج ديكرون يشوف التجربه؟ شكون اللي بغى بارطاج ديكرون؟ بسم الله. سعد بغا يقول شي حاجه؟ تفضل سعد. زعما السد ديك في ا او سد عاد تنقول السد زعما السد هي ديك بحال ديك الزون د فيراج فاش غادي يطلع ديك الكور بالفوق، هي ديك في ا شكرا. او. واخا هذيك هي الفي. انا بغيت دابا ماشي الفي اللي بغيت او لو بوان ديكيفالونس او بالضبط. واش لو بوان او غيكون هنا ولا هنا ولا غيجي هنا ولا غيجي هنا ولا هنا؟ اعطيني واحد. انا بغيت ان بوان، ماشي بغيت في او. بغيت بحال دابا هنا هاد لاكورب هادي درنا هكاك، فين هي او؟ مشيت لاكورب لتحت، هاد لي بوان هو او. انا بغيتكم توريوني او هنا. يلا سعد غنقول سير قول فين او. هي ديك السد ديك الدوره نيت اش بقى. يلا راه غنبقى غادي ملي غنوصل. قول لي فين هي او. لا ماشي. يلا راه غنبقى غادي ملي غنوصل. قول لي فين هي او. لا ماشي.
تماك هذه هي شكرا. انا غنوريكم الطريقه الجايه ان شاء الله بحول الله. دابا تعرفوا دابا تنجيو للمنحنى تنشوفوا المنطقه الانعطاف. منطقه الانعطاف هي لا زون فاش لاكور تتعوج، لا زون فيراج. لا زون فيراج هي هذه. عندكم هاد لابارتي هذه، هاد لابارتي شفتوها المنحنى بدا يعوج هنا، وكاينه عوجيه الفوق ثاني كاينه هنا، يكونوا جوج عوجيات. تاخذوا ان بوان من الوسط هذه تقريبا، تاخذوا ان بوان من الوسط هذه، تجيو لهنا ترسموا لا طونجونت. سي اون طونجونت ولكن كي باس باغ هنا. تجيو لهنا ترسموا اون طونجونت اخرى كي باس باغ هنا، ولكن هاد لي طونجونت تي 1 و تي 2 خصهم يكونوا باراليل. كل عام الجاي ابري اش نديرو؟ تنجيو تنرسموا واحد المستقيم اون دروات، ان سيغمون دو دروات بيربونديكولير تي 1 و تي 2. تنشوفوا لا مواتي ديالو، لا مواتي. تنمشيو لا مواتي، تنعبروا هذه المسافه قد هذه. تنجيبوا واحد المستقيم اللي هو باراليل مع هادو، وتنشوفوا لو بوين دانترسيكسيون ديالو مع لا كور. هذا هو لو بوين ديكيفالونس. وعاد تندير بروجيكسيون، هذه هي في ا او، وتندير بروجيكسيون، هذا هو لو بي اش ديكيفالونس. الكور ديال العام الجاي ان شاء الله. كي جاتكم زوينه عقلوا ليها مزيانه. سميتها لا ميثود سهلة. ساهل داكشي اللي جاوبتي عليها في الاول. سهله. المهم هي الزياده في الراس، هي الزياده في الراس. هذه هي الطريقه باش تنجبدوا لو بوين ديكيفالونس في البكالوريا باذن الله تعالى. نرجعوا للتمرين ديالنا. ساعد هنا غادي نجاوبك على السؤال اللي قلت لي واش كاين شي طريقه اخرى في ار. كاين. شوفوا لي السؤال الخامس. Quels sont les espèces chimiques présentes dans le mélange, le mélange, lorsque sa conductivité est minimale, puis calculer leur concentration molaire. Évidemment, أعطيني les ions اللي كاينين في لا سوليسيون. سمحوا لي غندير هنايا واحد الإيراديكاسيون كون تيتكلموا على لو ميلانج. لو ميلانج ديال شكون الايونات اللي كاينين، ولكن قرا السؤال. ملي غتكون لا كونديكتونس مينيمال، ملي تيقول لي لا كونديكتونس مينيمال واش عقلت ولا ما عقلتيش؟ قال لك لو ميلونج الا كانت لا كونديكتونس خدات لا فالور مينيمال. ملي تيقول لي مينيمال فين تيهضر على هنا، وهنا تيهضر على ليكيفالونس. اذا تنهضروا ليكيفالونس. شكون الايونات اللي كاينين؟ 8 بوان دو ليكيفالونس، 1000 مليون. اوكي. شكون الايونات اللي كانوا في الاول هنا؟ كاينه اينا بلس و اش و موان، ها هي. شكون هما الايونات اللي غادي نضيفوا بلا بيغيت؟ اش 3 او بلس و سي ال موان، ها هما. في الراي ديالكم واش هادو هما الايونات اللي غيكونوا في لا سوليسيون ا ليكيفالونس؟ اللي بغى يتكلم مرحبا عبد الواحد. غيكون غير سي ال موان ان ا بلس. سي تري بيان، برافو. غيكون ان ا بلس وغيكون سي ال موان، اما اش 3 او بلس اش او موان اش قلنا قبيله سوسون دي رياكتيف لينيطون ما غيبقاوش. ما كاينش الحس ديالهم. فهمتوا الاستاذ؟ الحس ديالهم ما دايرش. وي ولكن استاذ الا بحال دابا في التمرين كنا درنا اش سي ال، الا كنا درنا شي اسيد ماشي فوق، دونك راه ماشي كله يولي اش بلس سي ال موان، يقدر يكون في سوليسيون ياك. فكروا ودي هاد الصفور هذا إما بعد منها. صافي. الله يرضي الله يدوخ. الفرد راه ما تعطيكمش هذا الشيء كاع، ما هذيك الفرات عليك الدماغ ديالك. شكرا. الدراري دابا اش غيربح؟ هذا وهذا مشاو، بقاو لي جوج. قال لي خرج لي لا كونسونطراسيون ديالهم. سير على الله. شكون هي لا كونسونطراسيون ديال سي ال موان؟
هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال سي ال موان سور لو فوليوم توتال. شكون هو لو فوليوم توتال؟ هو الفي بي اللي كان في الاول، ها هو. غتزيد ليه لو فوليوم فيرسي ا ليكيفالونس اللي هو في ار. شكون هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال سي ال موان؟ ملي جات سي ال موان جات من هنا، غادي نخدم لا كونسونطراسيون ديالها هي سي ا فوا في ا، ولكن اش من في ا؟ في ا او. وندير الحساب ديالي ادخل. اما لا كونسونطراسيون ديال الا بلس هي سي لا كونتيتي دو ماتيير الا بلس كونتركيز ديالو هو سي بي، عطاتينا سي بي فوا في بي اللي عندنا لو فوليوم ديال الا بلس انيسيال هو في بي، وغنقسم على فوليوم توتال في بي بلس كوا في ار. يمكن كاين شي سؤال؟ صافي تاعي. هنا واحد الملاحظه غتلاحظوا بها، راه لا كونسونطراسيون سي ال موان ا ليكيفالونس هي لا كونسونطراسيون ديال انا بلس ا ليكيفالونس، لحقاش عندهم نفس المقام لو ميم دينوميناتور، و سي ا في ا او راه هي سي بي في بي اللي عندنا دابري لا ريلاسيون ديكيفالونس. هذا السؤال سهل سهل مازال ما جاوبتش. السؤال 6. Montrer que la conductivité de l'équivalence de la solution à l'équivalence est ملك سيدي بين لي بان جي à l'équivalence égal. شوف لي لا فورمول عطاوني سيدي بان لا ماشي جي، عطاوني لا كوندكتيفيتي بحال المهم راه غادي نديرو ديك اللعبه ديالك السيغما كاج ومدبوع على السيغما، قال لي هي السي ا multiplié par VAE, facteur de lambda de NA plus lambda CL moins, le tout sur VP plus VAE. Alors, عندكم في الورقة سؤال بليد، سؤال آلاء ملوك، شي سؤال تفضلي. بغيت نجاوب. سير جاوبي كل سير. On sait que cette كتساوي CA sur lambda fois la concentration effective ديال غادي ندير لامدا ديال NA plus fois la concentration effective ديال NA+. هي CAVAE sur VP plus VAE. C'est زيد lambda CL moins facteur حتى هي نديرو فيها CAVAE حيت CAVAE كتساوي CPVP. Très bien. CAVAE sur VP VA plus sur VAE plus VB. Très bien. برافو عليك. وفي الاخر اش غادي نديرو؟ غادي نعملو. وي. غادي نعملو CAVAE وتبقى ليا لامدا ديال انا بلس لامدا ديال سي ال موان سور في بي بلس في ا او. شكرا جزيلا بنتي، تبارك الله عليك. هنا غادي نجاوب سعد دابا ديك في ا او يمكن الاستاذ غدا في الفرد اش غيدير؟ ما يعطيكش لا كوربا، ما يعطيهاش، غيعطيك السيغما على ليكيفالونس، غيعطيك لا فالور من عنده، ويعطيك السي ا، ويعطيك ولدي لاندات، ويعطيك الفي بي، يقول لك جبد لي الفي ا. غادي ترجع لهاد لارولاسيون عندك كلشي، بقات لك الفي ا او هنا وهنا جوج وسط طرفين، وغادي تجبد لا فالور ديال الفي ا او. ساعد فهمتي؟ راه قلت لك السيد نقدروا نخرجوا من الكونديكتيف. صحيح، غير هو ودار الطريقه ما تعطيوهاش، لان دابا الى عطاوها لو شارم ديال التمرين ديال لاكور مشى، لان تنقولوا حنا دوزاج باغ لا ميزور دو لا كوندكتونس، يعني الا ما كانتش لاكور هذيك القضيه ديال الدوزاج باغ لا ميزور دو لا كوندكتونس ماشي بحال هذا، ما عنده حتى معنى والو لا هادشي داكشي كلشي على لاكور، باش تعرف انت بان تدير اون رياكسيون ولكن تدير لو سويفي دو جي. اذا هادشي اللي طرحت انا ولا قلتي انت هادشي ما تيتعطاش. ميرسي. السؤال الاخير. Pour deux valeurs VA1 et VA2 de la solution d'acide nitrique va donner un mélange de conductance GS. بغيت نعرف واحد الحاجه، انا تنشوف تما واحد الحاجه في شكل
تنشوف الشكل شكون هي هاد الحاجه اللي في الشكل قالوا لي بان لا كونديكتونس جي ايتيغال ا 10 ملي سيمنز وقالوا لي بان كاين جوج لي فالور ديال في كاين في ا1 وكاين في ا2 شكون اللي شرح لي بان فعلا الا كانت جي ايغال 10 راه في ا ياخذ دو فالور شكون اللي قدروا لي قال لك دو فالور نعاونكم شويه الى تعطوا لا كورب سمحوا لي غنعاود نرسم لا كوربه حيدوا لا كورب ديال الضغط حيد عليها الشيء عندنا لا كونديكتونس جي اون فونكسيون ديال لو فولي فيرسي فير جات هكا 10 كاينان شوفوا الورقه راه غتبان لكم كاينه 10 الا درتو بروجيكسيون سا كوب لا كورب في دو بوان اذا كاين دو فالور ديال الفي كاين واحد هنا في ا كاين واحد هنا في ا وتما راه قال لكم بان في ا كبر من في ا وهاد لي فالور ديال في تقدروا تجبدوهم راسكم نشوف تقريبا الاول غادي يكون تقريبا واحد 6 الاخر تقريبا غادي يكون شي 20 المهم راه كاينين في الجدول هاد في ا غتكون افون ليكيفالونس علاش لان جا البوان قبل ليكيفالونس اما في ا غتكون ابري ليكيفالونس جا من وراء او اذا كاين دو فالور هما هادي كاين سؤال الحمد لله السؤال اللي موراه faire le bilan des espèces chimiques calculer leur concentration قال لك اعطيني لو بيلون اعطوني l'inventaire des espèces chimiques la solution la solution وحسب ليا faire le bilan de calculer la concentration efficace قال لك اخويا اعطيني لو بيلون اعطيني l'inventaire ديال لي زيون ولكن تكون ديال في شكون هما الايونات اللي كانوا في الاول كاينين ان بلس كاين معاهم اش او موان شكون اللي غنضيفوا ليهم اش 3 او بلس شكون معاه من ثاني سي ان موان ردوا البال حضروا راسكم قبيله في ليكيفالونس قلنا بان هذا وهذا رياكتيف ليميتون مشاو بجوج داك دابا راك خدام في ا راك خدام افون ليكيفالونس افون شوف في الرأي ديالكم افون ليكيفالونس شكون هو لو رياكتيف ليميتون كتبوه ليا واش غيكون اش 3 او بلس ولا غيكون اش او موان طابيو لو ريزولتا سي فو بلي افون ليكيفالونس تري بيان هلا الاخرين افون ليكيفالونس تري بيان سهل شوف مزيان اشراق شوفي مزيان سمحوا لي غنعطي مثال بسيط شتي نهار تحصل الا حصلتي خدم الارقام بحال الخشيبات دابا هاد الايوناشومون كانوا 5 ها هما حسبتهم لك شتيهم حسبتهم لك هما كاينين 5 قلت لك انا غادي تزيد اش 3 زون بلو ولكن ما توصلش ليكيفالونس اشنو هو ليكيفالونس خصو يكونوا متساويين عندك 5 غادي تخوي 5 اشنو هو افون ليكيفالونس خاصك غادي تخوي لي زاشوموان يكونوا قل هذا هو افون ليكيفالونس يعني قبل ما يتقادوا الا كانوا هنا 5 انت وليدي غتجي تخوي واحد قل خص يكونوا قل اذا درتي هنا 4 غيتفاعل هذا مع هذا غيتفاعل هذا مع هذا غيتفاعل هذا مع هذا غيتفاعل هذا مع هذا اش 3 بلس ما بقى منه والو ولكن اش موان شاط واحد هذا اللي شاط اون اكسي اذا اش 3 زون بلس هو لو رياكتيف ليميتون اللي ما فهمش يكتب لي ما فهمش واضح الا كان اش 3 زون بلس رياكتيف ليميتون خصك تمحيه منه ما خصكش تكتبو ممنوع تكتب ممنوع لان رياكتيف ليميتون سالمه بالك حسب لي لا كونسونطراسيون ديال كلشي بسم الله
la concentration ديال Na plus ديما la quantité de matière sur le volume total. شكون الفوليوم توتال؟ هو في بي اللي كان في الاول وغادي نزيدوا ليه في ا او 1. شكون هي لا كونتيتي ديال الماتير انا بلس هي سي بي في بي. هذه ما كاين حتى مشكل في الحساب. اشنو هي لا كونسونطراسيون سي ال موان بحال سي ا في ا sur VB plus VAE1 هنا VAE1. هادو لي سبيكتاتور ما كاين حتى مشكل، دقيقه غتاكلوها هنا. بغيت لا كونسونطراسيون ديال واش مو حتى هي لا كونتيتي دو ماتير ديال واش مو، ولكن سور لو فوليوم توتال اللي هو VB plus VAE1 هما سماوها VA1 سمعوا لي ما سماوش VAE. اتونسيون سماوه VA1 VA1 VA1. شكون اللي يعرف الكلمه اشرح لي ملي غتجيبوها هادي لا كونتيتي دو ماتير ديال واش مو. يلا اللي جابها راه واش مو في هي شحال؟ تصدق الفوليوم الاولاني. لا عطيني ريزولتا نيشان شحال؟ باقي ما حسبتوش. لا ماشي لا فالور غير ليكسبريسيون العلاقه. سي في بي سي في واش سي بي ولا سي ا؟ على كل حال فكر مزيان. الا صوت لي الا شوف ان ديال او اش موان ان انيسيال ديال او اش موان موان ان ديال اش 3 او بلس زاد في زعما استاذ في زيد في صافي وصافي. تبارك الله عليك. أستاذ. وي أستاذ تفضل. غتكون سي بي في بي موان سي ا في ا ان. غادي نمشيو للطابلو دافونسمون. المقام غيبقى ليا في بي بلس في ا. شتي كونتي ماتير ديال لونشومون هي هادي. غادي تمشيو هي هادي نقلها من الجدول هي سي بي في بي موان نسميوها مثلا حنا اكس ماكس. هذاك ديروا اكس على ليكيفالونس راه ما عنديش ليكيفالونس اكس ماكس. هنا غتولي اكس ماكس، هنا غتولي اكس ماكس، هنا غتولي اكس ماكس. اكس ماكس خصو يفيد. شكون هو لو رياكتيف ليميتون؟ قلنا قبيله لو رياكتيف ليميتون هو اش؟ هو اش 3 او بلس. اذا كان هذا هو اش 3 او بلس اذا اكس ماكس هي هذه. تنحيد اكس ماكس هنا غندير سي ا. غتولي العلاقه هي سي بي في بي موان سي ا في ا سور في بي بلس في ا 1 وهذه هي لا كونسونطراسيون ديال من او اش مو. السؤال الاخير نفس السؤال ولكن ماشي في ا 1 في ا 2. تيبان ليا التغيير اللي غيوقع هادو ما غيتقاسوش غير غتولي في ا 2 في ا 2. ابري ليكيفالونس ما غيبقاش اش 3 زو بلس لو رياكتيف ليميتون غيولي اش او موان. غيولي اش او موان هو لو رياكتيف ليميتون. اذا اش او موان ما غيبقاش ولكن اش 3 بلس غيشد. كي غدير لا كونسونطراسيون ديالها نفس الخدمه ديالها غديروا ان على في راه بحال هادي غير هنا ديروا في ا 2 لا كونتيتي دو ماتير ديال اش 3 او بلس غتمشيو للجدول هي سي ا في ا موان اكس ماكس. حيدوا اكس ماكس ردوها سي بي في بي يعني العكس ديال هادي. غتولي عوض سي بي في بي موان سي ا في ا غتولي الاخرى هي سي ا في ا موان سي بي في بي لان نفس الطريقه. نكملوا ديك في ا 2 ماشي بيان سور في ا 2 ماشي في ا 1. نعم بيان سور انا تنتكلم على في ا 2 ماشي في ا. لا نتكلم على في ا 2.
يعني ملي غندير دابا انا لا كونسونطراسيون ديالو اشوموا لا اشوموا راه قلنا رياكتيف ليميتون ملي غنقول لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس اش غندير المقام غادي يولي عندي في بي بلس في ا 2 هاد الفوق غتمشي للطابلو دافونسمون هي هاد غندير سي ا في ا ولكن في ا 2 موان اش موان اكس ماكس الاكس ماكس هي سي بي في بي لحقاش لو رياكتيف ليميتون غادي يولي هو كتبت لكم هنا و اش موان اذا العلاقه هي هادي صافي Très bien. 11 قسم